قوافل المعنى ورحلات الأوزان ومشاعر إحساس الضمير ويقينه، استبشرا من منتهى قلب ولسان وسارا على ضوء الإهداء والسكينة. فالرحلة اللي ما بها هم واحزان، رحلة تقصي للكنوز الثمينة، فرايد من وصف لولو ومرجان، نسبح لهن غبة شواطئ ومينه، ولينتهن وليتهين من معزه وصفطان، سقنا كرمهن للعقول الذهين، السوق الدلال الكايف الصنع رسلان، بالمجلس اللي فيه للجود عينه، اللي يتقلط بالجزيلات واسمان، كرامة اللي حدهم محتمينه، مجلس يذكرني مجلس ضميان اللي عسى ربي يطول سنينه، مجلس يذكرني مجلس ضميان اللي عسى ربي يطول سنينه، الجود له بالرجل بصمة وعنوان، وهذا رسوم الجود على جبينه، من ورد الحجة على غير برهان، لبانة ثبوت الحقائق الدينه، وانا مجرب منشد فلان وفلان، وعلم اليقين اللي تتيبه جهين، هالعام مرينا من البعد ضيفان على تبوك وكننا موعدينه، نبغى العذر لا شك ما هو بالامكان، عيا علينا سلم الله ايدينه، ورحبنا من قبل تقديم خولان ومن قبل تقديم الردوم السمينه، في المجلس اللي تقل ما فيه بيبان، مشرع الا الضيف والزايرين، ولاهي غريبه من سلايل هالشان اللي مداد الجود متوارثينه، نطايطه تاريخهم عبر الازمان، علاقته بالضيف دايم متينه، نطايطه تاريخهم عبر الازمان، علاقته بالضيف دايم متينه، ربعي ومجدهم بجزلات الالحان، وافخر بهم في كل دار ومدينه، وليدعوني جيت والبال طربان، ورحبت من نبض الوريد ووتينه، يا مرحبا ما هل من غره الامزان، وبل الحيا واسقى الشعيب وبطين، الترحيب تنا ترحيب لو يوزن ميزان على ثمان، غطى رصيد الراجحي بالخزينه، ما خصص الشامل طلقينه الايمان، يشمل جميع الحفل ومشرفينه، في الليل هاللي نورها بالفضاء بان، ليلة عمر يكمل بها المرء دينها، بارك المشعل ونايف ضميان اللي لهم بالطيب وقفه رزينه، ومهما طول الرحلة بكل الأوطان، ومهما يكون الشعر يا عارفين، هالأرض مرساها رواسي وضلعان، وعلى شواط البحر مرسى السفينة، تمت وصلوا عد ما كاين كان على شفيع الخلق يا تابعين، الصلاة من حافظ على الخمسة الأركان، طاع الإله ولا عصى والدينه. واسلم.